L'équipe، السلام عليكم، صحة رمضانكم. كما نعودكم ان شاء الله ديما بجديد فيما يخص اخر اخبار 2026. تم ادراج اسم اشرف عباده في قائمة موسعه للمنتخب الوطني الجزائري تاعنا في التربص في مارس هذا 2026. خوتي، بعد الغياب الطويل وبعد المستويات الكبيرة اللي قدمها مؤخرا اشرف عباده، خدم مليح وشرفنا في كاس العرب. اشرف عباده لفت انتباه المدرب فلاديمير بيكوفيتش، خاصة بعد تألقه في كاس العرب. دار partie كي نقولوا حنا، دار اللي عليه، لعب رزين كي نقولوا حنا في ال terrain. المهم بان بلي joueur مليح، défenseur مليح في ال placement تاعو، في l'engagement تاعو، في la couverture، ما شاء الله. خلاصة القول، اشرف عباده راهو كي نقولوا حنا من ابرز المدافعين.